السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة جديدة سهلة وبسيطة ومميزة لعمل مفرش سرير او بطانية بيبي او شال مستطيل. اتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضل الله يسامرا. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. كمان هنشرح طريقة التشبيك وهي باستخدام الخيط والإبرة أو باستخدام غرزة المنزلقة، وكل طريقة ليها فيديو خاص على القناة للي يحب يراجعهم. أتمنى طبعا إنهم ينولوا إعجابكم. هنشتغل بخيط سوق متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. طبعا تقدروا تشتغلوا بأي نوع خيط أو أي سمك خيط انتوا حابينه، بس طبعا يكون معاكم حجم الإبرة المناسب. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم بنبتدي نشتغل 6 سلسلة. ازاي بشتغل السلسلة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة. اولا بنعمل عقدة بداية، بسيب مسافة بسيطة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج منها وطرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. كده بتكون متكونة عندي على الابرة حلقة. بسحب الخيط واخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6. هنسيب الخمس سلاسل الاخيرة ونروح لاول سلسلة اشتغلناها. بندخل في الفرونت لوب الحلقة الامامية من السلسلة، اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقه الموجوده عندي على الابره بغرزه منزلقه. خيط البدايه هاتيه معاكي في ظهر السلاسل ونبتدي نشتغل عليه. بنبتدي نشتغل السطر الاول عباره عن 4 مجموعات، لان احنا طبعا بنكون مربع، فبالتالي بنكون 4 مجموعات. كل مجموعه مكونه من 3 عمود بلفه واحده، وبعد كل 3 عمود باخد 5 سلسله مسافه. نبتدي نرتفع. بسم الله. 1 2 3 سلسله، وهعتبرهم اول عمود موجود معايا في المجموعه الاولى. بعد كده ابتدي اشتغل 2 عمود بلفه كمان. طيب ازاي بنشتغل العمود بلفه؟ وطبعا احنا عارفين ان العمود بلفه بيكون ارتفاعه 3 سلاسل، وعلى الاساس ده بنعتبره اول عمود عندنا. طيب ازاي بنشتغل العمود بشكل طبيعي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده لانه طبعا جاي من اسمه ان احنا نلف الخيط على الابره مره واحده. هدخل فراغي داخل الدائره اللي كوناها، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 1 2 3 حلقات، بسحب الخيط واخرج من حلقتين، بيتبقى معايا حلقتين بسحب الخيط واخرج منه. كده تاني عمود، بكرر تالت عمود. خلصنا اول مجموعة مكونة من 3 عمود بلفة. نبتدي ناخد 5 سلسلة مسافة. 1 2 3 4 5. تاني برجع اكرر في نفس الفراغ 3 عمود. 1 2 3. 5 سلسلة. 1 2 3 4 5، وهكرر 3 عمود 5 سلسلة 3 عمود، وهكذا حتى نصل الى 4 مجموعات. بعد كل مجموعة مكونة من 3 عمود بلفة باخد 5 سلسلة مسافة. رجعت لكم تاني كده. خلاص خلصت المجموعتين اللي كانوا باقيين عندي، وبعد كل مجموعة اخدت 5 سلسلة مسافة. محتاجة ان انا ابتدي طبعا اقفل السطر الاول، ومحتاجة ابتدي شغلي فين يا بنات؟ في العمود اللي في المنتصف ده. فهتجاهل ال3 سلاسل واروح فوق العمود التاني تحت حرف الفي، بدخل واسحب الخيط واخرج من تحته، من تحت الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه منزلقه. هي ما اثرتش في الشكل معايا في حاجه، انا كده كده عندي الاربع مجموعات طبيعي. احنا في الطبيعي والاساس لما بنيجي نقفل بنقفل في 3 سلسله ارتفاع من العمود الاول، لكن بالتالي طالما احنا هنبتدي نشتغل في العمود اللي في المنتصف فاحنا قفلنا كده كده على طول في العمود اللي في المنتصف. بنبتدي فوق العمود اللي في المنتصف بشتغل غرزه بوب كورن، غرزه فشاره منتفخه مكونه من 5 عمود بلفه. هبتدي ارتفع اول عمود، بيكون عبارة عن مجموعة سلاسل وهما 3. 1 2 3، وفي نفس الفراغ بكمل كمان 4 عمود بلفة. زي ما قلنا مع بعض بنكون غرزة بوب كورن او غرزة فشارة مكونة من 5 عمود بلفة في نفس الفراغ. كده 1 اللي هي طبعا ال3 سلاسل، 2 3 4 5. خلصنا ال5 أعمدة، بسحب الخيط لفوق. هنبتدي بقى نعد. عندي هنا 1 2 3 4، رقم 5 هو السلاسل ال3 في ثالث سلسلة منهم. بعد 1 2 ورقم 3 باخد منها ضلعين الخلفي مع المطب، وبعد كده كمان بضيف الحلقة اللي احنا كنا سايبينها على الإبرة. بسحب الحلقة دي بالصباع الأوسط، ببتدي أضغط الغرز ال5 للداخل، واسحب الحلقة دي من تحت السلسلة طبعا الثالثة أو العمود الأول عندي الموجود، وبعد كده بقفلهم بحلقة زي ما احنا شايفين.
هسيب العمود الاخير، يعني انا بشتغل في العمود اللي في المنتصف بس يا بنات من التلاتة دول. هسيب العمود الاخير واروح عند السلاسل هنا ابتدي اشتغل 3 عمود، 1 2 3. وبداية من السطر دوت لغاية اخر سطر، وهو طبعا 6 سطور موجودين عندي في الوحدة، بنبتدي نشتغل في الزوايا 6 سلاسل، يعني كل الزوايا اللي هتقابلني هشتغل فيهم 6 سلاسل على مدى ارتفاعي للسطور الباقية كلها. 1 2 3 4 5 6. وارجع تاني فوق السلاسل الباقية بشتغل 3 عمود كمان، 1 2 3. كده خلاص هنروح للتلاتة عمود اللي هما التانيين، هنبتدي نلف الخيط على الابرة، بسيب اول عمود، بسيب اخر عمود في العمود اللي في المنتصف، بكون غرزة بوب كورن مكونة من 5 عمود بلف. 1 في نفس الفراغ، 2 3 كله في نفس الفراغ يا بنات، 5 4 5. خلصنا ال5 عمود، بسحب الحلقة لفوق واسيبها وابتدي اعد. طبعا مش هعد من اليمين لان انا عندي هنا بصوا مجموعة اعمدة، علشان ما تتلخبطيش بعد من اليسار. 1 2 3 4 رقم 5. ادخلي تحت حرف الفي تحت الضلعين زي ما احنا شايفين، بالصباع الاوسط بضغط الغرزة للداخل وبضيف كمان الحلقة دي عندي على الابرة، وابتدي اسحبها من تحت حرف الفي للغرزة الاولى، وابتدي اقفلها بحلقة. هلف الخيط على الابره، بسيب العمود ده فوق السلاسل، خلاص ببتدي اكون 3 عمود، 6 سلسله 3 عمود، وبكرر نفس الخطوات لغايه ما بوصل لنهايه السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني كده في نهايه السطر زي ما احنا شايفين. اخر حاجه كانت مقابلاني كانت زاويه فيها 5 سلسله، اشتغلت فيها 3 عمود، 6 سلسله 3 عمود بلفه في نفس الفراغ. طيب نبتدي نقفل فين؟ نقفل فوق غرزه البوب كورن نفسها. بشوف بقى انا عندي هنا حرف الفي الخاص بغرزه البوب كورن اهو، وممكن ادخل منين يا بنات لو مش عايزه حرف الفي نفسه؟ من داخل الغرزه نفسها. ان انا بدخل اهو، بصوا المكان اللي فوق الغرزه نفسها اهو، بدخل من الفراغ ده هنا من تحت واقفل بغرزه منزلقه زي ما احنا شايفين. اصبح عندي الشكل زي ما احنا شايفينه في السطر التاني بالشكل ده. فوق غرزه البوب كورن بشتغل غرزه زيها، نرتفع 1 2 3 واكون كمان 4 عمود، يبقى كده 2 3 4 رابع عمود، يبقى رقم 5 موجود معايا. نقفل الغرزة. طبعا اول غرزة عندي بتكون في بداية السطر، بقفل في 3 سلسلة ارتفاع. لو عدلنا كده نلاقي 1 2 دي 3 سلسلة اهي، باخد منها حلقتين وابتدي اسحب من تحت حرف الفي للسلسلة الاخيرة واقفل بسلسلة زي ما احنا شايفين. فوق الاعمدة ال3 هشتغل عليهم زيهم اعمدة 3، يعني بدخل من فوق العمود اهو، الفراغ الصغير دوت شايفينه بيكون تحت حرف الفي بشكل طبيعي، هشتغل فوقيه عمود زيه بالظبط كده. 1 يبقى فوق البوب كورن بوب كورن زيها، الفشارة فوق الأعمدة أعمدة زيها. 2 3. وصلنا لل6 سلاسل. هنبتدي نشتغل في ال6 سلاسل زي ما اشتغلت في الزاوية تحت، ما بغيرش أي حاجة، بس هبتدي اشتغل على كل سلسلة على حدة، يعني بشتغل على كل سلسلة بدل ما بشتغل من تحت السلاسل مباشرة، لا افضل ان احنا نشتغل على السلسلة نفسها. طيب السلسلة عندي بتكون مكونة من ضلعين والمطب اللي في الخلف، الحلقة الامامية الفرونت لوب اهي، وعندي كمان الحلقة الخلفية اللي هي دي، وعندي كمان المطب في الخلف. لما باجي اشتغل يا بنات ببتدي اشتغل على الحلقة الخلفية الباك لوب، يعني بسيب الامامية وبروح للخلفية وببتدي اشتغل العمود بتاعي كده. عمود، السلسلة رقم 2، العمود رقم 2، السلسلة رقم 3 للعمود رقم 3. بعد كده 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، وارجع تاني اكمل على 3 سلاسل 3 عمود بلفة كمان. 1 بنكمل مع بعض. 2 بصوا يا بنات هنا هحاول اوضح اكتر مع السلاسل بيكون شغلنا ازاي. عندي دي السلسلة اهي فيها شكل حرف الفي، ده الضلع الامامي ما بشتغلش عليه بسيبه، وده الضلع الخلفي هو اللي بشتغل عليه باك لوب. ممكن اخد الضلع الخلفي مع المطب بحيث يكون معايا على الابرة حلقتين مفيش اي مشكلة. يبقى كده 2 والسلسلة رقم 3، يبقى كده العمود رقم 3.
نرجع تاني هنا بقى، والفكرة عندنا هنا هنشوفها دي الفكرة الجديدة. انا هنا طبعا بدايتي كانت فوق البوب كورن، فبالتالي اشتغلت فوق البوب كورن على طول. وصلت هنا للثلاث اعمدة اللي عندي من تحت، 1 2 3 اللي كانوا قبل البوب كورن. هنا هكرر نفس اللي كنت بعمله تحت في الاعمدة اللي هي كانوا عندي تلاتات. بسيب اول عمود، بسيب اخر عمود، باجي في المنتصف بكون غرزة بوب كورن مكونة من 5 عمود بلفة واحدة. 1 2 3 4 5. كل ده في فراغ واحد بس يا بنات. بسحب الخيط لفوق، لو عديت من على اليمين هتتلخبطي. عدي 1 2 3 4 رقم 5، ادخلي تحت حرف الفي واسحبي الحلقة بتاعتنا من تحت واقفلي بسلسلة. هنا هسيب طبعا زي ما قلنا العمود اللي بعده، لان انا بشتغل في المنتصف بس. فوق البوب كورن زيها بالظبط بوب كورن، تمام؟ يعني 1 2 3 4 5. فكرتها سهلة جدا وبسيطة. بسحب الحلقة لفوق. هنا انا مش محتاجة اعد، اول عمود واضح قدامي. هسحب من تحت حرف الفي للعمود الاول زي ما احنا شايفين بالشكل ده. رجعنا تاني، وصلنا للتلاتة عمود والست سلاسل والتلاتة عمود. فوق التلاتة عمود زيهم 3 عمود بلف. 1 2 3. الست سلاسل اول 3 منهم اهم فوق السلسلة الاولى. 1. السلسلة التانية 2. السلسلة التالتة 3 عمود. وارجع تاني اخد 6 سلسلة مسافة. 1 2 3 4 5 6، واكمل على 3 سلاسل 3 عمود بلف. ده 1 2 3. تاني برجع اكرر هنا فوق المكان اللي فيه 3 عمود بوب كورن، 3 عمود فوق اول 3 عمود. دايما بصوا يا بنات، احنا عندنا هنا السطر رقم 2 هيكون هو الفيصل معانا، بحيث ان احنا نبتدي نفرق ما بين الجانب اليمين اللي هو يمين البوب كورن والجانب اليسار. جانب اليسار بشتغل فيه دايما اعمدة زي ما احنا اشتغلنا هنا. فوق الاعمدة اعمدة، وفوق الست سلاسل بشتغل 3 عمود، 6 سلسلة 3 عمود، تمام؟ اول ما بوصل بقى للجانب اليمين من غرزة البوب كورن دي، ببتدي اسيب اول عمود واسيب اخر عمود، وفي العمود اللي في المنتصف بكون غرزة بوب كورن تانية، تمام؟ تاني بكرر هنا الجانب الثلاث اعمدة اللي قبل البوب كورن دول بشتغلهم ازاي؟ بسيب اول عمود، بسيب اخر عمود، وفي المنتصف غرزة بوب كورن زيها بالظبط، وارجع فوق البوب كورن بشتغل فوقيها غرزة زيها تماما. الاعمدة اللي بعد البوب كورن الجانب اليسار بشتغل عليه اعمدة، يعني بشتغل فوق الثلاثة عمود 3 عمود، والست سلاسل فوق الستة بشتغل 3 عمود 6 سلسلة 3 عمود بردك فوق الثلاث سلاسل الباقيين، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر اخر حاجة اشتغلتها كانت غرزة البوب كورن اللي كانت فوق اول 3 اعمدة عندي من تحت. نبتدي نروح فوق غرزة البوب كورن اللي في الاول هنا، نقفل بغرزة منزلقة زي ما قلنا مع بعض. كل غرزة بوب كورن في السطر اللي بعده بشتغل فوقيها زيها بالظبط، يعني غرزة بوب كورن مكونة من 5 عمود بلفة. 1 2 3، واكمل ال4 عمود الباقيين. 2 3 4 5. نقفل غرزتنا. طيب هنا انا طبعا اول ما ابتديت فوق البوب كورن دي، انا هبتدي همشي ازاي؟ همشي جهة اليسار، وبالتالي جهة اليسار بتكون اعمدة فوق الاعمدة. فوق كل عمود يقابلني بشتغل عمود زيه بالظبط. 1 وبدون عدد على فكرة، انا بس بعد معاكم علشان خاطر انا بشرح معاكم الفيديو، لكن انتوا بتشتغلوا اعمدة فوق الاعمدة تماما، مش محتاجة تعدوا يعني. 2 3 4 5 6، وارجع على 6 سلسلة بشتغل عليهم. اول سلسلة عمود كده 1 اللي هو بالرقم 7 بالنسبة لي. تاني سلسلة كده 8 أعمدة.
تالت سلسلة يبقى كده 9 عمود بلفة. بقت المجموعة 9 عمود بلفة. ليه؟ لاننا بنزود في كل سطر 3 عمود بيكون فوق السلاسل اللي تحتها. في المنتصف 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. طيب نبتدي بقى المجموعة اللي هي قبل غرز البوب كورن ايا كانت بقى، يعني هنا كانت واحدة، هنا بقوا 2 وهكذا. طيب في سؤال يعني كتير بيجيلي على الوحدات اللي بتشبه الوحدة دي او ممكن الوحدة دي كمان. هل يا ترى ممكن اكون المفرش او المربع كله من، يعني المفرش كله من مربع واحد بدل ما اعمل مربعات واشبكهم مع بعض؟ مفيش اي مشكلة. بنفس الطريقة بنفس الخطوات اللي احنا بنشتغلها بتفضلي تشتغلي لغاية ما توصلي لحجم المربع الكبير اللي انت حباه، سواء بطانية بيبي او مفرش سرير زي ما انت عاوزة. حابة تشتغلي اطار اخير عليهم مفيش اي مشكلة. حابة تشتغليها قطعة، يعني بدل ما تشتغلي قطعة واحدة اشتغلي مجموعة قطع وتشبكيهم في بعض، برضك بتكون شكلها حلو جدا وجميل. لكن عايزة اقول لكم على حاجة، بالنسبة طبعا للقطع المربعات، لما بنعمل مجموعة مربعات بنشبكهم بطريقة تدينا شكل مختلف تماما. هتحسوا ان انتوا الشكل طبعا اختلف معاكم عن ما هو شكل مربع واحد بس. صحيح نقدر نشتغلها كمربع واحد بس مش هتدينا نفس الشكل اللي احنا طبعا هنشوفه مع بعض لما نبتدي نشبك مع بعض. نكون كمان 3 عمود. واحد، لازم نعد عدد السلاسل مظبوط ولا لا. 2 3. وصلنا هنا بقى يمين غرز البوب كورن. هنا عندي مجموعة كاملة. انا دايما ببتدي السطر عندي فوق بوب كورن هنا، فالجانب اليمين بشتغله في نهاية السطر. يعني بصوا المجموعة دي اهي، الجانب دوت اهو. ابتديت فين؟ ابتديت فوق البوب كورن اللي في المنتصف، فبالتالي الجانب اللي على اليمين هنا انا لسه ما اشتغلتوش. لما الف لنهاية السطر هبتدي اشتغل بنفس الطريقة اللي هنشتغل بيها هنا دلوقتي. ان انا هنا المجموعة ال3 اعمدة اللي قبل البوب كورن بسيب اول عمود واخر عمود، وفي العمود اللي في المنتصف بكون غرزة بوب كورن جديدة. بتزود العدد معايا من غرز البوب كورن. 2 3 4 5. اسحبي حلقتك، عدي 1 2 3 4 5. ندخل تحت حرف الفي، الضلعين للغرزة الاولى، نسحب الخيط ونخرج من تحتها ونقفل كمان بسلسلة. هلف الخيط على الابرة، بسيب العمود رقم 2 طبعا وبروح فوق البوب كورن بس اهي. بدخل سواء انا دخلت من الفراغ ده او دخلت تحت حرف الفي للغرزة نفسها، نتيجة واحدة كده. 1 2 3 4 5. نسحب الحلقة لفوق، مش محتاجة اعد لاني اول عمود خلاص واضح معايا مفيش قبل منه اعمدة. اسحب الخيط واخرج واعمل سلسلة. البوب كورن اللي بعدها فوقيها غرزة بوب كورن زيها بالظبط. 1 2 3 4 5 في نفس الفرق. نسحب الخيط لفوق ونقفل غرزة الفشارة وناخد سلسلة. هنا هبتدي بردك اشتغل على الاعمدة اعمدة، وفوق السلاسل ال6 بشتغل 3 عمود 6 سلسلة 3 عمود، وبكرر بقى لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. طبعا احنا هنا ده جانب اليسار، انا كده اشتغلت هنا جانب اليسار، بشتغل هنا بنفس الطريقة. فوق ال6 عمود 6 عمود، وفوق ال3 سلاسل 3، هيبقى العدد معايا 9. اخد 6 سلسلة مسافة وارجع 3 عمود، وارجع في العمود اللي في المنتصف هنا. طبعا احنا يمين البوب كورن في ال3 اعمدة دول بسيب اول واحد واخر واحد، وفي المنتصف بشتغل غرزة بوب كورن مكونة من 5 عمود بلفة، وارجع بوب كورن وبوب كورن، وبكرر لغاية ما بوصل لنهاية السطر. طيب احنا كده في سطر 1 2 3 4، فاضل لي سطرين بنفس الطريقة بنفس السيستم اللي احنا ماشيين بيه هو ان ببتدي. انا عندي هنا بصوا يا بنات الوحدة اللي شغلاها سطر 2 3 4. احنا وصلنا مع بعض للسطر ده. السطر اللي بعده زي ما احنا شايفين هيبتدي. انا عندي طبعا هو انا ببتدي بدايتي اهي من عند غرزة البوب كورن، بشتغل بوب كورن فوق الاعمدة. السطر ده بوب كورن فوق البوب كورن فوق الاعمدة اعمدة زيها، هيصبح العدد معايا 12 عمود بلفة. وبعد كده بشتغل طبعا 12 عمود لاني بشتغل على ال3 سلاسل الاولانيين 3 عمود. بعد كده 6 سلسلة 3 عمود، وبعد كده بروح اشتغل
غرزة بوب كورن فوق الغرزة طبعا اللي في المنتصف الأعمدة من تحت، وبوب كورن بوب كورن بوب كورن فوق كل غرزة بوب كورن، أعمدة فوق الأعمدة، فوق الست سلاسل 3 عمود، 6 سلسلة 3 عمود، وبكرر دوت لغاية نهاية السطر بقفل بمنزلقة، وارجع ارتفع 3 سلسلة بوب كورن فوق بوب كورن، واشتغل. هنا العدد بيكون معايا طبعا بالأعمدة اللي بشتغلها فوق السلاسل الستة بيكون 15 عمود في المجموعة الواحدة، و6 سلسلة، وبرجع بعد كده اشتغل ال3 عمود هنا، وارجع بوب كورن فوق كل بوب كورن بتقابلني. لكن طبعا اول بوب كورن بتكون فوق العمود اللي في المنتصف من الاعمده الثلاثه اللي في البدايه. هكمل السطر ده وهكمل كمان سطرين بعد منه بحيث يكون معايا 6 سطور. لازم عدد السطور تكون موحده في كل الوحدات، وارجع لكم نشوف طريقه التشبيك مع بعض. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين كده. خلاص عدد سطور المربع معايا اصبحوا 6 سطور، 1 2 3 4 5 6. في المرحلة دي خلاص بيكون انا وصل معايا الحجم للحجم دوت، ببتدي اشبك الوحدات في بعضها زي ما قلنا مع بعض. يا اما تستخدمي طريقة الخيط والابرة او تستخدمي طريقة غرزة المنزلقة، الاتنين بيكونوا بيشبهوا بعض في التشبيك بالظبط تماما. بنشبك من خلف الشغل وبنفس الطريقة ان انا بدخل في ضلعين وبسيب ضلعين، هنشوف دلوقتي مع بعض. اللي يحب طبعا انا هشبك معاكم دلوقتي بابره الكروشيه، لكن اللي يحب يشوف طريقه التشبيك بالابره والخيط موجوده على القناه، اللي يحب طبعا يشوفها. اتمنى ان هي تكون سهله وبسيطه وتنول اعجابكم. بردك عايزه تنويه بسيط، المفرش كله يا بنات بيكون بلون واحد، انا بس بحب انوع معاكم، بيدي بس نوع من البهجه والتغيير واحنا بنشتغل مع بعض، لكن مفرشنا او بطانيتنا كلها بتكون لون واحد. وزي ما قلنا مع بعض لو هتشتغلي القطعه كلها المفرش كله قطعه واحده هيكون الشكل معاكي بالشكل دوت. ان النص الجزء مثلا يعني عندك 4 جوانب، كل جانب منه بيكون نصه غرز بوب كورن والنص التاني اعمده. لما بنيجي نشبك مع بعض بقى الشكل عندي هنا بيختلف عن لما تكوني هتشتغليه قطعه واحده زي ما احنا شايفين. لان انا لما باجي اجيب كل طبعا جانب المربع اللي جنبه، ببص الاقي ان المكان اللي فيه غرز بوب كورن بيكون قصاد الاعمده، والبوب كورن هنا بتكون قصاد الاعمده اللي هنا. تمام، فبيديني شكل مختلف تماما لما بنيجي نشبك كل الوحدات بلون واحد. طبعا لما بيكون البطانيه كلها بلون واحد بتديني شكل حلو جدا وجميل ومميز في نفس الوقت. هنشوف مع بعض دلوقتي طريقه التشبيك. بجيب القطعتين قصاد بعض، انا طبعا بشبك على الظهر مش بشبك على الوش. في غرزه المنزلقه او في الخيط والابره ببتدي اشبك على ظهر الشغل. اجيب خيط مختلف لكن احنا طبعا لما بنشبك في مفرشنا بنشبك بنفس اللون اللي احنا بنشتغل بيه. بلف الخيط حلقة على الهواء وباجي هنا من تحت السلاسل بسحب الخيط بالشكل ده وبرتفع سلسلة، مجرد بس ان هي تخليني اقدر اشتغل الشغل بتاعي. تعالوا بقى هنا نشوف. انا هبتدي من عند اول عمود، عندي حرف الفي اهو في ضلعين، ضلع امامي وضلع خلفي، وبردك العمود اللي قصاده او الغرزه اللي قصادها فيها ضلعين، ضلع امامي وضلع خلفي. لما باجي اشتغل او اشبك بغرزه المنزلق سواء على سلسله او على غرزه، ببتدي اشبك ازاي؟ بدخل في الحلقه الاماميه من المربع اللي قصادي وبسيب طبعا الخلفيه، وبروح للغرزه اللي وراه، بسيب الاماميه واروح للخلفيه، يعني امامي مع خلفي. ادخل تحت الحلقتين اسحب الخيط واخرج من تحته من تحت الحلقه الموجوده عندي على الابره. ما تشديش خيطك قوي عشان الشغل ما يكونش ضايق معاك، خلي ايدك مرتاحه بس مش في نفس الوقت تسيب الخيط وتخليها تترهل معاكي. تاني بكرر الغرزه اللي بعدها معايا على الابره حلقه، بروح لحرف الفي باخد منه حلقه واحده بس اللي هي الحلقه اللي قصاد عيني الاماميه، والغرزه اللي في الخلف هنا بسيب بقى الاماميه واروح للخلفيه، يعني امامي مع خلفي في المربع اللي في الخلف، واسحب الخيط واخرج من تحته من تحت الحلقه الموجوده عندي على الابره. بكرر الغرزة اللي بعدها فرونت لوب حلقة أمامية مع باك لوب حلقة خلفية، أسحب الخيط وأخرج من تحته من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. طيب أنا عندي الخلف كده الجزء اللي في الخلف هتكون غرزة بوب كورن، وعندي هنا عمود مفيش أي مشكلة، حلقة أمامية من العمود ده، وأشوف هنا عندي غرزة البوب كورن نفسها بيكون فيها حلقتين أهي يا بنات. عندي حرف الفي أهو، باخد حلقة خلفية من غرزة البوب كورن نفسها واسحب الخيط واخرج من تحتهم ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. بردك العمود اهو حلقة امامية وحلقة خلفية من غرزة الفشارة اللي ورا، اسحب الخيط واخرج من تحت كل الحلقات اللي عندي على الابرة، وبفضل ماشية امامي
مع خلفي، سواء بقى عمود او بوب كورن او سلسله، انا باخد الحلقه الاماميه من هنا والحلقه الخلفيه من الجهه التانية. طيب انا لو بخيط بالخيط والابره هي بدخل من الحلقه الاماميه من هنا واخد الخلفيه من هنا واخيط، وانا راجعه باخد الحلقه تعتبر اللي من الناحيه التانية هي الخلفيه برضك، بس لو انا ببص من الناحيه دي هتبقى الاماميه بالنسبه لي وهنا الخلفيه. تمام. يعني تاني راحه جايه راحه جايه على نفس الحلقات اللي انا باخدها دلوقتي بالظبط. بكرر لغايه ما بوصل لنهايه الخط. انا مش هطول عليكم طبعا واوصل لنهايه الخط لان الطريقه واضحه وسهله زي ما احنا شايفين. بصوا لما بنيجي نعدل بقى الشغل بتاعنا، على الرغم من ان انا شابكه بلون مختلف تماما الا ان لون التشبيك نفسه مش واضح. شايفين خيط التشبيك نفسه مش واضح، مش باين عندي غير ايه، غير الحلقه اللي انا كنت سايباها في الجانب ده اهي. شايفين الحلقات دي اهي، دي الحلقه اللي انا كنت سايباها من الداخل، والحلقه التانية بردك اللي انا كنت سايباها من الداخل. بكده بكون وصلت لنهايه الفيديو معاكم النهارده. فكره جديده سهله وبسيطه جدا ومميزه زي ما احنا شايفينها. اتمنى تكون سهله وبسيطه عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.